مكملين مع بعض تحدي ال50 جنيه. هنعمل مع بعض وجبة في رمضان للفطار هتكلفنا اقل من 50 جنيه. تعالوا نشوف مع بعض هنعملها ازاي. حله على النار هنحط فيها نص معلقه من السمنه، نسيبها لحد ما تسيح خالص. معانا بقى هنا نص كيلو من الكبد والقوانص، ممكن نشتريهم وممكن نخزنهم من الفراخ. لما نيجي نشتري فراخ نخزن الكبد والقوانص بتاعتهم في الفريزر، نبتدي ان احنا نعمل بيهم الاكله الجميله اللي احنا هنعملها دلوقتي. القوانص دي انا غسلتها كويس قوي وبعدين سلقتها لحد ما استوت خالص خالص خالص، وبعدين قطعتها نصين. الكبد دي غسلناها كويس قوي وقطعناها بس نصين، وبعدين بقى الحله السخنه الجميله بتاعتنا ننزل بالكبد الجميله، تاخد بقى كده صدمه حلوه. خدت بقى الصدمه كده زي ما احنا شايفين كده، نبتدي بقى ان احنا ننزل بالقوانص كده كده، مش محتاجينها بقى ايه، هي كده كده مستويه، مش محتاجينها تستوي معانا. هنقلب بقى كده تقليبه سريعه، وبعدين ننزل بقى بنص معلقه من الثوم ونقلب بقى كده. الريحه بقى مش قادره اوصف لكم جمالها. ننزل بقى بالملح، معلقه من الملح، بهارات لحمه، بهارات فراخ، اي بهارات احنا حابينها. معانا هنا معلقه من البابريكا، ريحتها يا جماعه مش قادره اوصف لكم بجد حلوه ازاي. ونقلب، وبعدين ننزل بالبصل الجميل بتاعنا. شايفين معانا هنا بصلتين متقطعين، ننزل بقى بيهم بالشكل ده كده، التقطيعه اللي احنا حابينها كبيره صغيره براحتنا خالص. وهنقلب بقى الكلام الجميل بتاعنا ده كده، ونسيبه بقى كده يسخن كده في الحله بتاعتنا كده شويه. نحط بقى شويه كزبره كده وشويه كمون، لزوم بقى ايه الريحه الجميله، مش قادره اوصف لكم يا جماعه ريحه حلوه ازاي. نقلب بقى كده تقليبه حلوه كده. معانا هنا بقى فلفلايه خضراء كده متقطعه، على فلفلايه حمراء كده، نص فلفلايه حمراء كده متقطعه مربعات. ونقلب بقى كده، قلبنا بقى شويه لحد ما دبلت معانا شويه كده. هنحط بقى طماطم كده متقطعه كده حتت صغننه مش عصير، بتديلها بقى كده جوس، تخليها جوسي كده وبتديلها طعم حلو جدا. نقلب بقى كده، تدخلت بقى مع بعضيها كده بقى وعملت كده منظومه موسيقيه كده. هنعمل بحط بقى شويه صلصه طماطم، عصير طماطم بالشكل ده كده. ونقلب بقى ونسيبها بقى ايه تغلي مع بعضيها شويه لحد بقى ما كل بقى الخضار اللي احنا حطيناه والبصل يدبل. استوت بقى كده معانا واتسبكت. شايفين بقى عمل معانا طاجن حلو ازاي، شايفين يكفي بقى اسره ما شاء الله على الفطار. هندخله بقى الفرن ياخد كده وش كده، ممكن نحط له كده نص معلقه زبده او سمنه وندخله الفرن ياخد وش كده تحت الشوايه، واوريكم بقى شكله عامل ازاي. وده بقى شكل طاجن الكبد والقوانص الجميل بتاعنا بعد ما طلع من الفرن. شايفين شكله حلو ازاي. ممكن بقى نقدمه مع رز اصفر زي ما احنا عاملين كده النهارده، وممكن مع رز بالشعريه برضه هيبقى حلو جدا، وممكن ناكله كمان بالعيش، هيبقى حاجه تحفه جدا. جربوه بجد هيعجبكم جدا. بالهنا والشفا. شكرا ليكم والسلام عليكم. باي باي.